علشانك يا شاكر يا شاكر ما شفتش يوم هنا من حب من بعد عداوة يا شكرتي بحبك يا شاكر. معنا شريهان ملكة جمال المقطم وبعد أحمد أبو هشيمة وأحمد سعد احنا سمعنا ان هي اتخطبت لشاكر محظور دلوقتي. شيران اهلا وسهلا. اهلا بحضرتك. ايه موضوع الخطوبة بقى مع شاكر؟ والله هو كل ما بقرب منه بيبعد عني بس ده تقل يعني. يعني انت بتحبيه؟ اه قوي. اعلنتوا الخطوبة؟ انا شفتك في فيديو لابسة فستان فرح وقلت خلاص ان انتوا تقريبا حددتوا الخطوبة او هتتخطبوا مش عارفة. انا بحبه جدا لكن هو تقيل عليا شوية. تقيل ازاي يعني؟ يعني كل البنات حواليه مش عارف ينقي مين ولا مين ولا مين بس انا وراه لحد ما يختار ان شاء الله. يعني هو لسه ما اختاركيش؟ لا بيدق قلبه بس شويه شويه. درباله برضو ان انتوا اتخطبتوا فاحنا مش عارفين الناس مش فاهمه انت اتخطبتي لشاكر محظوظ دلوقتي ولا درباله ولا ايه الموضوع يا شيرين؟ الموضوع عرساني كتير يا شيرين. الموضوع ان هم اللي بيجوا عليا يعني دبانه بصراحه بيحبني جدا بس بيتهرب مني ما اعرفش ليه. هو كمان بيتهرب؟ ايوه هو اللي جه وقال لي بحبك وكده لكن انا تقيله شويه عليه. مع ان انا شفت عمرو مانو طلع قال 9-9. ما هو قال كده علشان هو شافه ان هو معجب بيا قوي بس هو بيتقل بقى فاكرني هجري وراه لكن انا مش هجري وراه. طب انت قلبك رايح لمين فيهم؟ لشاكر طبعا. ده ايه الثقه دي؟ ده شاكر شاكر. ايوه طبعا هو اللي شد قلبي بسرعه ليه ومش شايفه غيره بصراحه يعني. قولي لي يا شيرهان كسبتي كام من التيك توك الشهر اللي فات؟ ولا حاجه بس محبه الناس اكتر يعني. انا عندي مثلا على طول بطلع اكسبلور احسن عندي من 1,000,000 جنيه. انت خايفه من الحسد ولا ايه يا شيرهان؟ لا مفيش حسد بس انا فعلا عندي الريتش بيكون عالي احسن من الفلوس. شيرهان بتلعب الالعاب والاحكام المهينه على تيك توك ولا لا؟ فراتر عادي يعني بلعب مع الفنانه رندا البحيري مع علاء شاكر بلعب مع فنانين كتير قوي يعني. اقرب حد ليكي على التيك توك بتحبي تلعبي معاه؟ شيمو بحبها قوي والله. لسه ما استقرتش على شخص بس انا ما فيش حد في دماغي غير شاكر بس هو بيتهرب مني وراه من حب من بعد عداوه يا شكرتي. غني له اغنيه. طيب غني اغنيه لشاكر. علشانك يا شاكر يا شاكر ما شفتش يوم هنا واليوم بيعد عليا وبقاله كام سنة وبصبر في روحي وبداوي في جروحي وانت بس يا روحي انت ولا هنا يا ريتك تيجي لي يا ريتك تعود يا ساكن في قلبي لأبعد حدود نسيت اللي بينا من يوم ما تقابلنا ونسيت يا حبيبي كل الوعود بحبك يا شاكر.